يلا خويا. هذا راسك. السلام عليكم خويا، راني مريضة والغالب الله. دات خويا تاعي في الطب وما كاينش اللي داواني وما كاينش اللي دار فيا وما كاينش. نمشي عندهم اخويا يعطوني شهرين، شهر، شهرين، شهر، شهرين، يعطوني الموعد والموعد. قضى عليا المرض بزاف، كثر عليا هادشي بزاف. شنو هاد المرض اللي عندك؟ عندي السرطان. السرطان فين؟ عندي في الوالدة. وحيدتي الوالدة ولا ما مازال؟ حيدتهاش. قولي للناس، الناس المحسنين يسمعوا هاد السيدة مسكينة. ما حيدوش ليا الوالدة، من الوالدة طلع ليا المصران، ومن المصران اللي بقى سنموت. مشيت عندهم يا مستاني باش ما قال لي غنفتحوا لك، ما فتحوش ليا، قال لي سيري تا نديرو لك شهر. فين مشيتي؟ مشيت للدار البيضاء. الميريزكو؟ لا مشيت ل 28. مشيت داروا معاك حتى حل؟ حتى حل ما داروا معايا والو. ما داروا لي 40، قال لي سيري جيبي لينا الأوراق. ملي جيت عندهم صيفطوني عند هادو، هما هادو بداو يصيفطو فيا بسيري وجهي. 40 اللي صيفطتني عند هادو 28. ايوا كلشي درتو، درت سكانيرات جوج، درت لي ريمات، ما خليت اللي طلبوا ليا كنديرها، هما اللي يشوفوها عيفرتكوا ليا ويقولوا لي سيري ديري ديري. وشكون اللي كيروف عليك وشكون اللي ولا كيساعد؟ الغالب الله، ما عندي عمرت خويا اللي خدامه في الديور تصرف عليا وتصرف على امي، الغالب الله. شحال عندك تاع الوليدات؟ عندي الوليدات، عندي جوج. وانتي شنو راجلك فين؟ راجلي فروق، انا مفروق معايا. وشوف هاد المرأة مسكينة، هاد المرأة الحالة اللي كتعيش فيها، شوف هاد السيدة الحالة اللي كتعيش فيها مسكينة مريضة بالسرطان، شوف شحال عندها ديال الأوراق، شوف مسكينة. حنايا كنطلبوا انا واحد السيدة شفت بالصدفة، واحد السيدة شفت بالصدفة، شوف مسكينة الحالة اللي كتعيش فيها ولا يرثى لها، شوف فين عايشة، عايشة مسكينة في مريح، انتم كتشوفوا فين عايشة السيدة، شوف مسكينة الأوراق، ها انت شوف شحال ديال الأوراق، ها انتم شوف شحال ديال الأوراق مسكينة، حتى شي حل، حتى شي باب دقاتو ما تفتح في بابها، حتى شي باب. وحنا نطلبوا من المحسنين ومن الناس ومن الحباب يوقفوا مع هاد السيدة. هاد السيدة مسكينة راه كتموت وهي عايشة، وهي الأم ديالها، هي كاينة الأم ديالها، مرت خوها مسكينة هي اللي واقفة معاها. شوفوا فين عايشين هاد الناس، وكنطلبوا منكم تساعدوها، ونطلبوا من جلالة الملك يوقف مع هاد السيدة ويديروا معاها حل. مسكينة راه كتموت وهي عندها وليداتها باقيين صغار وكتقرا وكدير. شو مسكينة، شو الحالة اللي عايشة فيها، ما لقات لا حنين لا كريم، ما لقات حتى شي واحد، عايشة مسكينة مهمشة، راه عايشة في واحد المريض. لا يتنقل الصحة من شدة. عاد شو مسكينة راه.